بنات، اليوم حشارككم هذا المكياج الوردي الخاص للاحتفالات. زي ما انتم شايفين الكريستال اللي تحت عيني تيبيكال للاحتفال. فلو حابين تعرفوا الخطوات تابعوني، وقبل لا نبدأ الفيديو لا تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة. طيب، أول شي حرطب وجهي بهذا الأرجن آيل من جوزي مراند. مرة جميل يا بنات، أحب أرطب وجهي بيه كده. هذا مرطب شفايف أنا عملته في المعمل بالشيا باتر. ممكن تستعملي أي مرطب شفايف تحبيه، أهم شي رطب شفايفك. بعدين حستعمل هذا كريم العين من أولي هنريكسون، حبته دي الفترة. وحستعمل هذا الكونسيلر من Urban Decay، حستعمله كبيز على جفني قبل ما أبدأ شغل الآي شادو. أحب هذا الكونسيلر لأنه ثباته جميل، تغطيته رائعة، فينفع كبيز إذا جفونك ما تدهن كتير. بعدين حستعمل هذه الديب براو من أناستازيا بيفرلي هيلز عشان أرسم بيها حواجبي. وبعدين حاخد هذا اللوز باودر من كات فون دي وأثبت بيها الكونسيلر عشان لا يعمل كريس، عشان أضمن إنه ما يتحرك. بعدين حستعمل هذه الباليت من ذا بالم، حاخد هذا اللون الفاتح وأحطه على الجفن المتحرك كلون رئيسي أو بيز. بعد كده حاخد هذا اللون اللي شوي جاي على بني، وحأحدد عظمة العين أو كسرة العين، كأني بعمل كونتور أو كأني بأرسم عيني بهذا الشكل. وبعدين حستعمل نفس الفرشة بس حنظفها بهذه الإسفنجة من سيفورا، وحاخد هذا اللون البينك البمبي وحأحدد كسرة العين بشكل أوضح، وحاعطيها هنت بينك شوية. بعدين حاخد هذا اللون العنابي بفرشة تكون شوية ديفاين عن اللي قبلها، وححدد كسرة العين وحديها عمق أكثر. بعدين ببلندنج برش حعمل بلند وحدمج طرف الآي شادو. بعدين حخلط هذول اللونين اللي استعملتهم في البداية مع بعض، وحأحطهم على الجفن المتحرك. بعدين حاخد هذا اللون العنابي الأغمق من اللي قبله، وححدد رسمة العين بشكل أوضح. زي ما انتم شايفين يا بنات، أنا بدأت بالألوان الفاتحة، بعدين درجت إلين الألوان الغامقة. دايما أبدأ بالفاتح وانتهي بالغامق. ولا تنسي تدمجي كويس، أهم شيء تدمجي طرف الآي شادو كويس. بعدين حستعمل هذا البرايمر من ميك اب فور ايفر، حلو لقبل الفاونديشن. الفاونديشن اللي حستعمله هو ميك اب فور ايفر اتش دي ستيك فاونديشن درجتي 120، وححطه على وجهي وبعدين حاعمل له دمج او بلند.
بعدين بالبيوتي بلندر حطبطب عشان أشيل الزايد، وكمان لو في أي خطوط بسبب الفرشة أشيلها. بعدين حستعمل الكونسيلر ده مرة تانية عشان أغطي الهالات، وكمان أعمل هايلايت لوجهي. وعشان أثبت كل شي حستعمل البودرة الفاتحة من ويت ان وايلد. هذه البودرة بنات مرة أعشقها، لو تتابعوني في سناب شات أكيد عارفينها، استعملها يوميا. حثبت بيها الفاونديشن. وعشان أعمل كونتور لوجهي حستعمل هذا الكونتور شيب من كيفن كوان، وبفرشة ريل تكنيكس حبدأ أعمل كونتور لعظمة الخد وكمان جبهتي وعظمة الفك. بهذه الفرشة ححدد الشفة من تحت عشان أبينها أكبر وبينها مليانة أكتر، وبعدين حاعمل كونتور الأنف كمان. وبعدين حاخد هذه السبونج المثلثة وحأبللها أول شي بمثبت ميك اب، وبعدين ححطها في لوز باودر، وحعمل هايلايت لعظمة الأنف. كأني بعمل بيكنج لدي المنطقة بس. وفي نفس الوقت كمان ححدد الآي شادو أطرافه عشان ما أندر برا رسمة العين وما أتلخبط. بعدين حستعمل هذا البلاش من شانيل. مرة أحب البلاشز حقت شانيل يا بنات، ريحتها حلوة وثباتها جميل. بعدين حرجع أكمل مكياج العين، فحاخد هذول الثلاثة الألوان استعملتهم على نفس الجفن العلوي، وححدد الجفن السفلي عشان أكمل رسمة العين. بعدين أخذ اللون الفاتح وأحطه على عظمة الحاجب. بعدين بهذا الكحل من Urban Decay لونه أسود ححدد خط الرموش العلوي. وبهذا الكحل البيج من ماكس فاكتور ححطه داخل العين أو على الووتر لاين. للرموش حستعمل ليالي لاشز. الرموش هذه يا بنات مينك ستايل بس ما هي مينك أصلية which is good. والرموش هذه اللي هستعملها اسمها سن. بعدين هحط شوية ماسكارا عشان أدمج رموشي مع رموش اللي حطيتها، وكمان أحط ماسكارا على الرموش السفلية. بعدين حمسح البودرة الزايدة هذه عشان أعمل هايلايتنج. للهايلايتر حستعمل هذا الدروبس من
cover effects مرة جميل يا بنات، قوي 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 ما في قبله ولا بعده. أحطه على الأماكن اللي في العادة بحط فيها الهايلايتر، اللي هو عظمة الخد، كمان عظمة الأنف، كمان على الشفة العليا شوية عشان أبينها أكبر. في الأماكن اللي انتوا تحبوا تحطوا فيها الهايلايتر حطوها، ما في قاعدة للشي ده. بعدين حاستعمل هذا الهايلايتر من ديور، هايلايتر زيادة ما في أي مانع. الهايلايتر هذا بنات مرة عجبني دي الفترة، مرة جميل، درجة 1، ما أظن في درجة غير ده. وبالفرشة اللي جات معاه ححطه فوق الهايلايتر اللي أنا حطيته قبله. وبعدين ححدد شفايفي بهذا محدد الشفايف من لوريال، لونه غريب صراحة، لونه نود بس شوية على موف أكتر. أنا كنت أحسبه نود بس لما استعملته لقيته موف، فهذه هي درجته. بعدين حستعمل هذا الليكويد ليبستيك من ستيلا، الدرجة اسمها باتينا. بس هذا هو، وبكذا يكون خلص اللوك يا بنات. آخر لمسة حطيتها هو هذه الكريستالات، حطيتها تحت العين عشان تخلي الميك اب هذا ينفع للاحتفالات زي الكوتشيلا أو هذه الاحتفالات اللي بتحتاج إنه الميك اب حقك يكون إكسترا شوية. أتمنى يكون اللوك عجبكم وحبيتوه. لا تنسوا تعملوا لايك للفيديو وشير وسبسكرايب للقناة عشان يوصلكم كل شيء جديد أول بأول. ولا تشيلوا هم، كل المنتجات اللي أنا استعملتها موجودة في صندوق الوصف تحت الفيديو. أشوفكم في فيديوهات تانية. باي باي.